ليكي نحن ربانين سوا مثل الاخوة، حابب اعمل له مفاجاة على الهوا واحكي معه. تفضل جماعتك، عملوا له فضيحة قدام كل العالم. بعتذر منكم يا جماعة، انا بتحمل مسؤولية كل شيء. انا بعتذر منك سعادة النائب. تفضل على المكتب بنحلها، تفضل. ليش عم تتصلي فيني وتلاحقيني؟ شو بدك مني؟ يا ريت حبيبتي تخفف شوي هالطلعات والفوتات، انت بعد ما طلقتي. ايه والله اللي رح يصير فيكي اكثر بكثير من اللي رح يصير فيكي. بتتذكر لما عرفتك عليها؟ قلت لك انه هيدي البنت بتعجبني. مزبوط، انا قعدت عندك لما ما كنت متاكد اني رح انتقل على بيروت، بس هلا مشي الحال، يعني قدران اني ادبر اموري على قدي.